مريت بيها. من ردت اتناول هذا الموضوع وياك، قالوا صباح الهلالي بحياته قصص يمكن يضاهي الشاعر نزار قباني، قصص حب. لا، مو لهالدرجه، لا قصص حب لا، انا اي وحده اشوفها حلوه احبها. ما شاء الله. والله يا اخي مشكله. تحب الجمال. اموت على الجمال، بحيث انا مرات انصدم، يعني وحده على ابو اني صباح الهلالي وهاي احاول، قالت انا باوع لك انت يا بطينا مجال هسه، بس خلينا نكتب لنا قصيده واحده. إيه. فمن بين هاي القصص اريد تختار لنا قصه. انا قصه يعني قصيده. يعني عشت حاله حب، بس ما اقدر اقول للمقابله. اللي قبالي ما اقدر اقولها احبك لظرف معين. بس هسه بالتلفزيون يعني بدها تحكي. ما له علاقه، بس هي ممكن تعرف، بس الباقيين ما يعرف. اكيد. اعطي اسمها الثلاثي؟ خاف استاذ شراب ما يقبل. لا يسوون لنا مشاكل. يعني مشكلة الحب من طرف واحد، وتحس انت فقير ما عندك، يعني ممكن ان تتقدم لها بشرف بحب، لكن بعدين يوقف هنا العقل، يصير يعني القلب ينمنع. يقول له دير بالك منين لك، يعني انت خطبت فلانه وتحبها، بس شلون؟ بس شلون؟ فلوس الايجار مال السياره مال الزفه ما عندك. البدله في وقتها ما عندك بدله، هاي البدله مال العرس ما عندك، غرفه نوم، ابسط ذني. فالمهم سالتني في يوم من الايام، قالت لي كاتب علي شيء؟ هي كانت تحس بهذا الموضوع. قلت لها يحسدوني عليك الما دروا بي، يحسدوني عليك الما دروا بي، جرف حاضن الجاري وما حظى بميه، يرد شفي دخالي وضلع قص الروج، والناعور يغرف بيك ليليه، احرص للصبح علا تبوقك عين، وتفك الباب بيدك للحراميه، مو كل من حلو من تعاشره يوافيك، يمكن مو حلو وما مقتنع بيه، مرات العسل للناس سم يصير، والحنظل دوا والنار حنيه، شوف انت بجمالك يا هلي جاريك، شوف شلون قلبك، وشوف شلون قلبك قلب زهديه، ضعيف انا اعترف وضلوعي محسوبات، بس واضح وياك وصافيه النيه، صحيح انا اهل فقره وثوب شق العوز، بس وداعتك كان املك الدنيا، اختاريتك اهل من دون كل الناس، وكياه القدر يختار غالي، لو كل من عشق ناعم تهنى وياه، عفتك من زمان ورافقت حيه، جذع ميت ونطرك روح وين تروح؟ الشمس لازم تجيبك تقعد فيه. الله. بعدين اجى قاعد فيه. تستاهل. خليك يا رب على هذا الحب.